السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصبحنا وأصبح الملك لله ولا إله إلا الله محمد رسول الله. صباح الخير، واش راكم البنات؟ إن شاء الله تكونوا بخير. الفيديو تاعي هذا يليكم في أحسن الأحوال. اللي راهي مازال ما اشتركتش نقولها اشتركي، فعلي الجرس باش يوصلك كل جديد، واللي راهي مشتركة نقول لها مرحبا بيك وتبعي الفيديو معايا حتى الآخر. كما راكم تشوفوا البنات، صباح تاع الكوزينة راح ندير لها تنظيف عميق. فرغت السلة، راح نغسلها ونديرها تنشف، نقلب لها الطباسه تاعها، وهذوك البايط تاع les épices فرقتهم وراح نغسلهم البنات. هذه هي الكوزينة تطبعها نظافة البنات، لازم تكون نظيفة باش تجينا قهوتنا بنينه وتجينا ماكلتنا بنينه، تجي القعدة فيها حلوة البنات كي تعود الكوزينة نظيفة ماهيش مربجه. شفتوا البنات، يلا جا الصيف، 3 شهور تاع الصيف يلا جاو يلا خلصوا، ما عندناش وقت ملي كنا نقولوها وجات الصيف جات السخانه، ودوكا اليوم رانا داخلين في الخريف، مازلنا ايامات ويجي الخريف. الخريف هذا فصل مفضل عندي، انا زايدة في الخريف ونحب الخريف. واش رايكم البنات في فصل الخريف والربيع؟ انا بالنسبة ليا هما اجمل الفصول، يعجبوني خير من الصيف والشتاء. الصيف نهارو طويل سخون، والشتاء نهارو بارد وقاصف. البنات، دوكا راه خلاص الصيف ودخلنا في الخريف مع الدخول المدرسي ومع المولد النبوي الشريف. الدخول المدرسي الأولياء التلاميذ ربي يكون فيها العون تاعهم، الآباء والأمهات ثاني تكلين الأمهات هما اللي قايمين ولادهم، مع اللبسة ومع المحافظ والمآزر مع الأحذية. على بالك هذا الوقت اللي رانا فيه الولاد ما قعدوش كي ولاد بكري يستقنعوا بالحاجة تاع العيد. دوكا راهي تكسى عيد، هذو الولاد يتكساو عيد كبير وصغير، كي يجيو يدخلوا يقرا يقول لك ما نروحش نقرا فيهم، شافوني بهم، لازم لي كسوه جديدة، لازم لي صباط جديد، لازم لي صاكه جديدة كتاع صاحبي، لازم لي مئزر جديد، كلش لازم جديد باش يدخل يقرا. ولا دخل في حاجة قديمة من العام اللي فات ما يحبش البنات وما يضحكوا عنه اصلا، هما الدراري عادوا يضحكوا على بعضهم. هذه ظاهرة عاد في المجتمع تاعنا، ربي يكون الخير وخلاص. المهم البنات، هذا هو. جانا العيد الكبير يكون ضغط، والعيد الصغير ضغط، والدخول المدرسي ضغط، هذه هما الضغط الكبير في العام. مازال هذا ضغط تاع الدخول المدرسي نكملوه ان شاء الله وما تقلقوش، وان شاء الله تكون رحمة ربي ونكونوا الناس متراحمة مع بعضها، لأنه الكتابات عادوا غاليين، الكراريس غاليين، المحافظ غاليين، المآزر كلش عاد غالي، كلش البنات. وزادوا الولاد ما باش يقنعوا بالحاجة القديمة، يدخل في كرطاب القديمة ولا في مئزر قديم ولا في لبسة تاع عيد صغير ولا كبير، يقول لك لازم كلش جديد. ما تصوروش البنات وبيلا رحنا للسوق نلقاو الناس تشري في اللبسة، تشري في المآزر، تشري في المحافظ، تشري كلش جديد البنات، كلش جديد لازم ولا ما كانش، يظل يزهق ويظل يعيط ويظل متقلق. ويعني بالفعل هما ولادنا راهم ضحية تاع مجتمع، كي يروح يقرا في كرطاب القديمة يضحكوا عنه، اللي يروح في basket قديمة يضحكوا عنه. المهم ربي يجيب ساعة الخير وخلاص البنات. هذه هي بشوي بشوية وتفرج ان شاء الله. هذه هي البنات، ضغط ويفوت. كما راكم تشوفوا البنات راني نكمل في حوايجي، خلصت الماعن غسلتهم وشللتهم خليتهم ينشفوا، وليت ال potager البنات درت له حكه بالليزيس والجاكسه ودرت قطرة جافيل، حكيته وقلبته يشعل كما راكم تشوفوا، نشفته بالمنشفه وليت قلبت ليه الماعن. كانت ال citerne خلاصت وانا مش متولها، كان الماء خلاص بعد ما خلصت كلش لقيت ال citerne خلاصت. المزية العشية جاتنا العين، ما طولتش وجات العين، خلصت علينا نص نهار وجات العين. العين طولت كسا جات عندها يجي 15 يوم ولا اكثر ما جاتش عليها، خلصنا الماء. والتالي مش موافق خلاص الماء، انا ديما الماء عندي، هذه المرة ما عرفتش كيفاه خلاص الماء، طولت السيتيرنا ما طولت العين ما جاتش. شللتهم يعني كملت الماء اللي مازالو وليت نشلل فيهم البنات. لازم نظافة، لازم النظافة من الإيمان والوسخ من الشيطان. لازم إنسان يعيش في النقاء، توالفي تعيشي بالنقاء، ما تعوديش تبقاي، ما تعوديش تحبي الغبار والوسخ، تعودي كي تشوفي حاجة مش مترتبة ولا في مش مضربها تتقلقي. هذه هي البنات، كيما راكم تشوفوا كنت نكب في الماء ومانيش فايقه حتى انا خلصت عليا الماء، خلص عليا العين حبست. كملت بالماء الحلو، كانت عندنا citerne تاع ماء حلو، رحت جبت منها وكملت بالماء الحلو سيقت. المهم تكون كوزينتي نظيفة، ما يهمنيش في الماء راه يجي ولا ما جاتش العين رانا نجيبو citerne وخلاص. هذا هما زدت جبت لي تحت ال potager، غسلتهم وخليتهم يقطروا. هو تعب هذه الخدمة، تعب هكذا شوية، بصح من بعد النتيجة تخرج روعه. كي تقعدي تريحي في كوزينتك تلقاي كلشي نظيف يعجبك الحال. هذا هو البنات، هذه هي لازم لها يكون واقف على دارو وعلى وليداتو ويا ربي. شللتهم البنات كما راكم تشوفوا، خليتهم يقطروا باش نقلبهم نضربهم. كنت طولت في التسياق، بديت من 8 ما خلصتش حتى 10، نصبت درت الغدا، كنت طولت شوية تعطلت. وما نضاف يعني لما عندناش مسخين، بصح اجبد هذه حط هذه ارجع لهذه يطول مولاها. وزايده غا وحدي انايا ما عنديش المعونة، راني كنت وحدي وليت الكوشة البنات. هذه الكوشة تاعي عندها حكاية، عندها من 2008 شريتها كما درت الدار، دوك رانا في 2025، عندها 17 سنة. اونيام هذه شريتها ملي كانت الاونيام هذاك خرجت، كانت جديدة الاونيام، كانت الناس تشري كوشة تاع اونيام. شريتها البنات كنت مستحفظه بها، هاي قاعدة جديدة يوميا ندير لها هذا التنظيف، قاعدة جديدة هي حديدها و carcasse تاعها مليح صحيحه solide، طيابها ما نحكي لكمش روعه. طيب البنات نخدم بها كلش، نخدم بها لداخل قلب اللوز، بقلاوه، لدرجة انني في رمضان نخدم قلب اللوز والبقلاوه، نخدم ونبيع. عقبت بها 17 سنة البنات ومازال هي جديدة، مازال هي كي نظفها تبان جديدة. يستحفظ بحاجته ويلقاها. عليها نقول لكم البنات لازم نستحفظوا بحوايجنا، لازم. دوكا هذو الكوشات عادو ما كانش، حتى تروحي تشري ما تلقايش كيفها، تلقاي كوشات fragiles، يا الله ينصل بابهم، يا الله يتكسر الماري تاعهم، fragile يعني ما تدورلكش العامين، لا طولت عامين راها مليحة عندك. انا هذه عندها من 2008 ومازالت تزيد 10 سنين ان شاء الله لقدام ولا اكثر، لا طولنا ربي العمر. كنت خلصتها، غسلتها، مسحتها، نشفتها، سكرتها البنات، حطيت عليها الماعن ينشفوا، هما كانوا ناشفين، وليت نرجع الماعن مضربهم، مسحت العجانه نشفت، لقيت السلة نشفت، رجعت لها ماعنها طباسه من فوق، والكيسين تاع القزوز والفناجل من تحت، والكاس اللي ندير فيه المقارف على يدي باش يجيني قريب، كي نعود نطيبو قهوة ولا نشربو قهوة يجيني قريب، يجيني سهل. رجعت لها ماعنها ولات كانها جديدة. حتى هذه السلة البنات قديمة، راهي من 2018 شريتها، من قبل كورونا شريتها، راه عندها وقت. هو الاستحفاظ هو كلش، اللي يستحفظ بحاجته تقعد حاجته. كيعدا جديدة البنات كيما شريتها، كي نغسلها ونحطها كانني شريتها عندها سمانه ولا اقل. حتى هذه تاع les épices شريتها مع السلة في نهار فريد من 2018، عندهم وقت. تكسرت لي منها بلاره، بصح معليش قعدوا هذوك. جبت l'étage اللي فيه 16، خلصت البنات سنيتهم يعني. شوفوا البنات هذه هي النبتة جبتها معايا من البحر، كنت جبت 3 نبتات، زوج عطيتهم لاختي، اختي عندها المراح وتحب النباتات، بديت لها زوج وقبضت هذه عجبتني ما تصوروش البنات، قاعدة ورقتها ملونة بالابيض والاخضر، ما نعرفش اسمها، مانيش عارفتها حتى يعني الوقت التكاثر تاعها، بصح شريتها معليش راني نسقسي. نسقسي نشوف في اليوتيوب ونشوف كيف تتكاثر والاسم تاعها، واللي تعرف اسمها ولا كيف تتكاثر لعاد وقت هذا التكاثر تقول لي في التعليقات. كنت خلصت لما يعني لميتهم وراني دوكا نسيق البنات في الكوزينة كما راكم تشوفوا. واش راها عجبتني وردتي هذه، درتها في الطاقة، نتقدى ونتعشى نتفرج فيها، عجبتني البنات ما شاء الله. يعني شوف ربي وش يخلق. كنت خلصت كوزينتي، سنيتها، عدلتها، وتقدينا، سيقتها وخرجت من.